طيب يا طويلين الأعمار، راح نتكلم إن شاء الله اليوم أو في البارت الثاني عن الآد ساوند. تكلمنا قلنا إنه الهارت ساوند هي عبارة عن تقريبا 3 أصوات، اللي هي الصوت S1 و S2 وهذا النورمال، وإن الآد ساوند، وراح نتكلم دحين عن المرمر ساوند. طيب الحين نتكلم عن الآد ساوند. الآد ساوند هذه هي عبارة عن أصوات، تمام؟ الأصوات هذه انديكيشن للباثولوجي، تمام؟ نتعلمك انه في هذا الشيء، انه في باثولوجي، ويتميزها انت كدكتور عشان تعرف ايش المشكلة. طيب ايش هي الاصوات اللي عندنا؟ عندنا الاساسية في الات ساوند اللي هي الاس 3. طيب عندنا الاس 4. طيب الاس 3 هذه اللي هي الصوت الثالث يكون في ايش؟ الحين اشرح لكم. الحين احنا تكلمنا قلنا الاس 1 ما هو عبارة عن ايش؟ عبارة عن مرحلة بيجن تو السيستول، مرحلة تجهز للكونتراكشن. فايش اسوي فيها؟ اقفل المايترال تراكاسبت وافتح اللي هو البلمنري والاورتيك فالف، تمام؟ سوينا كونتراكشن، صار في سيستول، تمام؟ ننتقل للمرحلة الثانية اللي هي الاستول، اللي هي المرحلة اللي تجهز للدايستول، تمام؟ ايش اسوي؟ افتح المايترال ترايكاسبت فالف وارجع اقفل البلمنري والاورتيك. فهذه المرحله يسمونها الديستول. طيب الساوند 3 وساوند 4 وين تكون موجوده؟ ساوند 3 قاعده تكون ستارت او بيجن اوف ذا ديستول. طيب وستارت او ساوند 4 تكون ايش؟ end اوف ديستول. حلو، يعني 3 نبدأ بها الديستول و4 ننهي بها الديستول. طيب تعالوا نفهم إيش يعني 3 وإيش يعني 4، وبنتكلم عن الأشياء الثانية إن شاء الله بعدين اللي هي other add sound. طيب الحين تكلمنا قلنا الساوند 3 اللي هي بيجن في الديستول. حلو، هذه يسمونها إيش؟ يسمونها بورتو ديستوليك جولب، اللي هي ترجمتها اللاتينية اللي هي قبل أو التحضير للسيستول، تمام؟ يسمونها كنتاكي لأنها عبارة عن 3 أصوات، دب لب وفي شيء ثالث بنفهمها بعدين إن شاء الله في المقاطع اللي راح أرسلها حقة الصوتيات، برسلها إن شاء الله على الغنى. طيب إيش سبب الصوت الثالث هذا؟ الصوت الثالث قالوا فيه سببين رئيسية، يا يكون رابد فنتريكولر فيلينج، يعني الفنتريكولر قاعد يتعبى بشكل سريع، تمام؟ أو يكون حاجة اسمها فلوبي مايوكارديوم، اللي هي عبارة عن إيش؟ وهن في العضلات فيصير لها مشكلة، سواء تكون الوهن هذا بزيادة ولا بنقصان، بهارت فيلير ولا بإسكيميك ولا بهايبر أتروفي. طيب الحين أشرح لكم عشان تكونون يعني عارفين. الحين نحن تكلمنا على الثلاثة، قلنا انها تيجي في ايش؟ تيجي في بداية الديستول في المرحلة الانبساطية اللي هي ايش؟ ينفتح الترايكاسبيد مايترال وينزل البلد تمام؟ فهذه الديستول. طيب قال في بداية الديستول ايش يعني؟ يعني يوم انا افتح الاثنين ذولا، تمام؟ وينزلون على الفنتريكل، اذا كان الفنتريكل هنا له جدار وهذا له جدار معروف، يعني نفترض، فأنا نزلت شيء قوي على جدار، على حاجة معينة، خلاص، فصدمتها بمويه ولا صدمتها ببلد، فأكيد يعطينا إيش؟ يعطينا صوت. فهذا هو فكرة الصوت الثالث. لكن الصوت هذا طيب تقول لي أوه بيكون طبيعي كل الأشخاص أصلا موجود بس ما هو مسموع، لكن نسمعه في حالات معينة. الحالات المعينة هذه اللي هي باثولوجيكال ولا فيسيولوجيكال. طيب ايش هي الباثولوجيكال وايش هي الفيسيولوجيكال؟ واحد اثليتيك، واحد يتمرن وما شاء الله عضلة قلبه قوية وعنده هايبوفوليميك يعني من هايبرفوليميك، يعني الفلويد يوصل للدم والقلب بسرعة وفيخبط بسرعة، فهذا اثليتيك يعني.
حلو. زي البريجننس عندها الفوليوم زايد، تمام، عشان البيبي والشيء هذه، فإذا زاد الفوليوم زايد فيضرب بسرعة في الفنتركل. حلو. فهذه من الأسباب. وبعض الأطفال قالوا في هذه يكون حجم الفنتركل يعني صغير لسه فبيطلع الصوت هذا. في حاجات ثانية يسمونها اللي هي الباثولوجيكال، اللي هي الحين تكلمنا قلنا ايش اول؟ قلنا انه الاهتزازات هي الصوت الثلاثة اللي بنسمعه. الصوت التعبئة، كل ما زادت الامتلاء زاد الصوت، يعني كل ما زاد الامتلاء زاد الصوت، تمام. في حاجة ثانية يسمونها هايبرتروفيك اوتورد. يعني ايش يعني مشكلة في القلب، تمام، اللي هي صارت عضلة القلب متضخمة بس للخارج، تمام. فإذا تضخمت للخارج فعضلة القلب بتصير تاخذ بلد كثير. الفكرة هذه يمكن صعب عليكم تفهمونها في ساوند 4. طيب لأن ساوند 4 عكس الفكرة هذه. طيب إيش هي ساوند 4 اللي هو S4؟ S4 هو عبارة عن ساوند. طيب إيش قالوا فيه؟ قالوا إنه الشخص يوم يكون عنده في الفنتركل هايبراتروفي، بس الاتروفي inward. حلو. يعني ايش inward؟ جوا الداخل. الثلاثة كان عنده الهايبراتروفي outward، يعني كذا، اما هذه inward. فصارت المساحة هنا صغيرة في 4 في الساوند الرابع، لكن في 3 أكبر. فطبيعي إذا صار أكبر تأخذ حيز أكبر بيش الدم أكبر، بالتالي بيطلع صوت. لكن هنا بتقل الحيز حق ساوند 4، تمام. فإيش يصير؟ إيش يسموها؟ سموها ساوند 4 اللي هي end of diastole، يعني في نهاية فترة الريلاكسيشن.